السلام عليكم. اليوم جبنا لكم أحد أفضل المواقع المجانية لتحويل أي نص إلى صوت بالدارجة المغربية باستخدام الذكاء الاصطناعي وكأنه صوت بشري حقيقي. يمكن لك أنك دير أي محتوى على اليوتيوب أو على مواقع التواصل الاجتماعي بدون تدخل منك، يعني الذكاء الاصطناعي هيحول لك أي نص إلى صوت الدارجة المغربية وكأنه صوت بشري حقيقي. فبلا ما نطول عليكم نجيو مباشرة للشرح. بالنسبة الموقع اللي غنخدم عليه هو هذا، موقع جد سهل، واجهة استخدام سهلة. في هذا المكان هذا كنحطوا النص ديالنا وكنحولوه الى دارجه مغربية وكانها صوت بشري حقيقي. بالنسبة لرابط هذا الموقع هذا غادي نخليه لكم في اول تعليق او في صندوق الوصف. غتهبطوا صندوق الوصف او اول تعليق اوجهكم مباشرة لهذا المقال هذا. في هذا المقال هذا غتقراو هذه المعلومات هذه، المعلومات غادي تفيدكم في كيفية العمل على هذا الموقع هذا. من بعد غتنزلوا للاسفل غتلقاو رابط الموقع من هنا، غتكليكيو عليه. من بعد وجهكم مباشرة لواجهة الموقع. الواجهة راها سهلة، حنا غنحطو النص ديالنا بالدارجة المغربية بحال هكا، مثلا شدو هاد النص هذا، غنكليكيو على العالم المغربي، نحطو النص ديالنا، كليكيو على العالم المغربي، ومن بعد غنهبطو واحد شوية غنكليكيو على تحويل الى صوت. من بعد ما تكليكيو على تحويل الى صوت غتقدر تطلع لكم مثلا واحد ال bouton فيها اشترك الان او لا، يعني خصك تدير واحد الحساب. الحساب راه سهل، غتكليكي على انشاء حساب، غدير الايميل ديالك وواحد الرقم السري يعني mot de passe، وغدير على متابعه وغادي تدخل مباشرة. هذا التسجيل راه سهل. بعد كلمة تكليكي تحويل الى صوت غتنتظروا واحد شوية غيتحمل لكم الملف الصوتي في الاسفل، هنا في الاسفل. من بعد ما يتحمل لكم الملف الصوتي في الاسفل غنتصنتوا ليه كاملين. داريا جوت هي منصة جديدة وجات باش تقرب المسافة بين العربية الفصحى والدارجة المغربية عن طريق خدمة ذكية كتحول النصوص بدقة سلاسة. هذا الموقع كيعتمد على تكنولوجيات متطورة باش يفهم السياق الثقافي واللغوي ديال المغاربة، الشيء اللي كيخليه أداة واعرة لصناع المحتوى، المترجمين، وأي واحد بغى يتواصل بعفوية وتأثير كبر مع الجمهور المغربي. وبفضل الواجهة ديالو البسيطة كيف ما سمعتوا وكأنه صوت بشري حقيقي. فإلا بغيتو تحملوا هذا الملف الصوتي غتكليكيو على هذا ال bouton هذا اللي في الأسفل هنا، غتكليكيو على الصوت فقط، غيتحمل لكم الصوت في هذا المكان هذا. هو الملف الصوتي تحمل هنايا. هذا الملف الصوتي يمكن لك تستخدمه في اي فيديو او في reel او في شورت، يعني فيما بغيتي تخدمو. فكما سمعتوا فهو موقع رائع وكيحول اي صوت او اي نص الى صوت الدارجة المغربية وكانه صوت بشري حقيقي. ما تنساوش انكم تبارطاجيو لتعم الفائدة، واللي بغى الرابط ديال الموقع يعني يكتب لي غير تعليق في الاسفل غادي نرسل له الرابط ديالو، واصلا راه يكون الرابط في اول تعليق او في صندوق الوصف. ما تنساوش انكم تبارطاجيو وتعملوا الفائدة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.